امسية طيرانيه خرويه على العشيه. ليه ليه ازرب، طاح المغرب رانا مزروبين. اجري يا عثمان اجري اجري، فيها اليوم همله ولا احلى. هنا تحس باللي حمزة صح مزروب، شاتي يزرب يطير خاوتي وراح الحال. فرجوا الفيديو حتى الاخر، ما تنساوش s'abonner. عثمان لحقنا البحر. كاين واحد عثمان. هنا. عثمان. قريبنا نوصلوا للبحر، وكاين واحد الغار هنا ساسي يخرج. شوف فيك من تلقاهم في الارض الزاد تاعك حمزة. روح هات نبيل، هات عثمان. اعطينا معاك المفاتح برك، خلي الامين المفاتح. Let's go. هذه طيحه الكلاب. حماسائيه. انا اليوم ما كانش كفاية نتحمس. اوه ما قري راه. نزا معايا قلع، اطلق وبدا وراه direct. حمزة تاقي. وهذه هكذا اروح قدامي. التليفون فيه كيف نصور؟ بالك برك ميساسي يطيح. ها ها؟ بالك يطيح. خبيها ميساس يعطيك الجوفر. دار ال pré-gonflage تاعو. Bon لاكاوي وجد. Hop عنده gonflage bien والريح زايد. اجري يا ميساسي اجري. صحيت صحيت صحة. نسيت ما عرفتكمش، هذا ال pilote واسمه تاقي، هذا من الاولين اللي دار الطيارة هنا في رجيوه. Après خويا وليد الله يذكره بالخير، رانا تفكرناك خويا وليد. Après الناس كامل تعلمت من هذو الزوج، surtout تاقي. تاقي علمنا كامل، علمنا كامل. انا خوتي راني جاي في الطريق، ما بقاليش ونطير. نشكرهم من هذا الفيديو بزاف، الله ما يبخل علينا في حاجة، même les voiles تاعو يعلمنا يعطينا وقت، وبارك الله في l'équipe كامل. حمزة هاي déjà دلت الطيران. عندنا ال deuxième وحمزة. حكم لي حمزة. هذا خوتي اكثر انسان كسرت له راسه وانا نتعلم. ولا عليك. هذه conditions اليوم ملاح تاع الريح. راهي سوارينغي شغل ماشي سوارينغي mais تيماجينيو كمية الخلوي داك اللي في السما بي علامة. شوف كنت ولا تلقاه يطير كيما الطير، نفس الاتجاه. شوف هاي نبيل، هيا هيا ريسكي. اطلق اطلق، شوف عثمان اطلق. بسم الله، تكل على ربي. صحيت يا بي، décollage professionnel يا خويا. وحمزة. واللي شفتوا اليوم بعض التدريبات من فريق فرجيوه للطيران، نتمناو لهم التوفيق ان شاء الله يا ربي. وكي تشوفوا les vidéos تاعهم خاوتي دعموهم، parce que راهم يجيبوا في des résultats بزاف شابين في les compétitions. Bon courage وخاوتي، ما تنساوش الدعم والاشتراك وال commentaire وتبارطاجي، وبقوا على خير وتهلاو في رواحيكم، ودمتم في امان الله ودمتم سالمين.